وبكيت حتى خلتني لا أكتفي عبرات حزن ليس تلجمها يدي، وبكيت حتى خلت دمعي فالقا كبدي ودربي هل عسى أن يهتدي. لي مهجة ذهب الأسى بشغافها وحثيثها الدمع الطويل مؤيدي. إني فقدت اليوم إثر شكايتي عقلي، فماذا قد يروح ويغتدي. ونظرت حولي في حوائج تنقضي نظر السقيم إلى وجوه العود، فإذا الجميع عن اهتمامي أشغلوا وبقيت وحدي بين هم ترددي. لا حيلة في من أبث إليهم شكواي أو بوحي وحالة مقصدي، حتى يخلص للإله توجهي. ولقد علمت بأن هذا مرفدي، أنزلت مسكنتي به فأجابني ووفى بروح القرب للقلب الصدي. وأنال قلبي راحة فياضة